ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات يوم ندعو كل أناس بإمامهم يوم ندعو كل أناس بإمامهم
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون يوم ندعو كل أناس بإمامهم. ما شاء الله. فمن بارك الله احسنت يا استاذ ना छोड़ यार की करना फिर यार सुनो सुनो وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك
وإذا اتخذوك خليلا ثم لا تجد لك علينا نصيرا ثم لا تجد لك علينا وإن
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن ما شاء الله. بارك الله ما شاء الله. جميل. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء الله ما شاء الله يا سلام. الله أكبر. جميل. الله الله أكبر. جميل يا سلام ما شاء الله. وقل
الله الله أحسنت. وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو ورحمة. الله إن شاء الله. الله ما شاء الله يا أستاذ، أحسنت يا أستاذ، ما شاء الله. وننزل من القرآن ما هو ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
الله ما شاء الله أحسنت يا جزء وإلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. ما شاء الله. إن فضله الله يا أستاذ ما شاء الله. ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. بسم الله الرحمن
ما شاء الله بارك الله فيك صوتك ما شاء الله أحسنت يا أستاذ ما شاء إله
القلوب الطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة عصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى حملناهم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية صدق الله العظيم.